عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصفة اليوم للذين يعانون من التهاب الحلق. هذا المشكل الذي يعاني منه كثير من الناس، كما أنها وصفة فعالة إن شاء الله للذين يعانون من السعال. مكونات هذه الوصفة بسيطة لكن فعاليتها كبيرة بإذن الله. قبل البدء في الوصفة أدعوكم للاشتراك في قناتي وعمل لايك للفيديو وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. نبدأ بالوصفة إن شاء الله. مكونات هذه الوصفة سهلة جدا: ملعقة صغيرة من عسل النحل الطبيعي، ونصف ملعقة من القرفة، ونصف ملعقة من الزنجبيل المجفف أي سكنجبير بالمغربية، وكأس من الحليب. نقوم بتحضير هذه الوصفة. نقوم بتسخين كأس من الحليب، ثم نضيف عليه ملعقة من عسل النحل الطبيعي. نقوم بتحريكه جيدا، ثم نضيف له نصف ملعقة صغيرة من القرفة، ثم نضيف له نصف ملعقة من الزنجبيل المجفف وهو سكنجبير بالمغربية. قوموا بتحريكه جيدا. هذه هي الوصفة. قمنا بتسخين الحليب، ثم أضفنا عليه ملعقة صغيرة من العسل الطبيعي، ثم أضفنا عليه نصف ملعقة من القرفة ونصف ملعقة من الزنجبيل المجفف. تؤخذ هذه الوصفة مباشرة قبل النوم، وسوف تشعرون بتحسن كبير وبعلاج مشكل التهاب الحلق، وكذلك مفيدة جدا للذين يعانون من السعال. نقوم بإعادة هذه الوصفة كل ليلة قبل النوم مباشرة، ونذهب مباشرة للفراش، فهي وصفة فعالة بإذن الله ومجربة. نتمنى الشفاء للجميع إن شاء الله، وإلى وصفة قادمة إن شاء الله، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. مع السلامة.